السلام عليكم. محاضرتنا الرابعة بالكارديوفاسكولار سيستم هي تتكلم عن الأنيميا and hematological disorders. راح ناخذ مختصر عن كل تايب من الأنيميا وال hematological disorders associated with it. بالنسبة لل definition of the anemia، طبعا الأنيميا is not one disease، يعني هي مو مرض بحد ذاته يجي من كيفه، لا طبعا there are many and different pathologies that results in anemia. مثلا ممكن تكون نتيجة hemorrhage، نزيف دا يصير لسبب معين، أو ممكن يكون autoantibodies، أو ممكن يكون فد drugs يؤدي إلى destructions of the RBCs، أو ممكن يكون مثلا نتيجة hereditary condition. هواية أكو أسباب تؤدي إلى الأنيميا، لكن هي بصورة عامة هي يكون reduction from normal of the quantity of the hemoglobin in the blood. طبعا ال World Health Organization WHO عرفت الأنيميا بأن بالأدلتس اللي هي تكون الهيموغلوبين ليفل مالتها أقل من 13 جرام per deciliter for males and less than 12 جرام per deciliter for females. يعني الهيموغلوبين يقل عن هذا الحد بالميل والفيميل تكون نقدر نعرف إنه هذا البيشنت عنده أنيميا. بالنسبة للإتيولوجي of the anemia، increased hemoglobin loss يا إما يكون loss بالهيموغلوبين هي due to hemorrhage مثلا red cell loss or hemolysis. ممكن تكون يعني النورمال يكون الإرثروبويسيس يصير بصورة طبيعية بالجسم، لكن أكو فد hemorrhage لسبب معين فيكون يؤدي إلى red blood loss red cell loss or hemolysis، يعني دا يصير red cell destruction، أو يكون العمر مالتها اللايف مال ال RBCs قصير نتيجة الدستركشن والهيموليسيس، فبالتالي أيضا هذا راح يؤدي إلى الأنيميا. reduced hemoglobin synthesis أيضا ممكن يؤدي إلى الأنيميا، وهو يكون سببه يا إما lack of nutrients poor nutrition لسبب معين، أو bone marrow failure ممكن يكون نتيجة leukemia or any other disease. We have three types of anemia according to the ممكن السايز والشيب إضافة إلى الكوز of the anemia. عندنا ممكن يكون المايكروسيتيك أنيميا. المايكروسيتيك طبعا هذه حسب ال MCV اللي هي mean corpuscular volume اللي هي محيط ال RBC. مايكروسيتيك أنيميا اللي هي تكون أصغر من الحجم الطبيعي، تمام. والiron deficiency مثال عليها هي الiron deficiency أنيميا، الأنيميا of chronic disease والسيدروبلاستيك أنيميا. هذول ثلاث أنواع مثال على المايكروسيتيك أنيميا. وعندنا الميغالوبلاستيك أنيميا اللي هي يكون محيط ال RBCs يكون أكبر من الطبيعي. طبعا ال MCV الطبيعي يكون بين 70 إلى 96 هذا الحجم مالته الطبيعي. إذا كان أقل من 70 هذا معناه مايكروسيتيك أنيميا، إذا كان أكثر من 96 معناه هذا ميغالوبلاستيك أنيميا. مثال عليها الفوليت ديفيشنسي والفيتامين B12 ديفيشنسي أنيميا. عندنا النوع الثالث هو الهيموليتيك أنيمياز اللي هي نتيجة الأوتو إميون هيموليتيك أنيميا، سيكل سيل ديزيز، ثلاسيميا، جلوكوز 6 فوسفيت ديهيدروجينيز ديفيشنسي. هاي كلها أنواع على ال different types of the anemia according طبعا هنا to the shape, size or according to the cause of the anemia. أكو many examples on the conditions that cause reduced hemoglobin synthesis. أول شيء إما قلنا إحنا reduced proliferation of the precursors or defective malnutrition maturation of precursors. reduce the proliferation of precursors مثال عليه iron deficiency anemia أو anemia of chronic disease, anemia of renal failure, aplastic anemia, infiltration of bone marrow مثل اللوكيميا بحالة الليمفوما والمايلوفيبروسيس والميتاستاسيس. okay.
بالنسبة للديفكتيف maturation of precursors يعني هنا دا تتكون بصورة طبيعية لكن مدى يكون أكو maturation مثل ليش؟ لأنه مثل الفيتامين B12 deficiency والفوليت deficiency. ليش؟ لأنه مثلا الفيتامين B12 والفوليت هي مواد أساسية في maturation of the RBCs. من ما تتوفر راح يكون عندنا poor maturation. disorders of globin synthesis مثل الثلاسيمياز والiron metabolism مثل Sideroblastic والmyelodysplastic syndrome. تمام. هنا راح يكون اكو نقص بالمواد الأساسية في صنع في الماتوريشن مو صنع في maturations of the precursors of the RBCs. So, patients اللي عنده أنيميا أكو many general or non-specific symptoms associated with the anemia. شو يعني هذا البيشنت؟ ممكن طبعا tiredness, الفتيج، يكون تعبان طول الوقت. شنو سبب هذا التعب والtiredness؟ سببه إنه بالأنيميا راح يقل قلنا ال RBCs. ال RBCs هي مسؤولة عن الأكسجين delivery around the body. تمام؟ فمن يقل الأكسجين للتشو راح يبدي يشعر الجسم بالتعب وراح يبدي يشعر بالإرهاق. تايلر التشوز تكون طبعا مائلة إلى إنه تكون pale شاحبة مو حمراء يعني لون البلاد. fainting ضعف و exertional dyspnea. ممكن واحد يقوم من يمشي مسافة طويلة هيك ينهد ما يقدر يمشي. ليش؟ لأنه هذا كله سبب الأنيميا نتيجة الفتيج، نتيجة decrease blood flow, decrease بالأكسجين delivered to the tissues. tachycardia قلنا لأنه من يقل الأكسجين to the tissues راح يبدي الهارت يزداد الكارديك اوتبوت مالته حتى يوصل أكبر كمية ممكنة من البلاد اللي هي محملة بالأكسجين إلى أنحاء الجسم. palpitations نفس الفقرة. worsening angina خاصة إذا كان البيشنت عنده angina لأنه قلنا من راح يزاد الكارديك اوتبوت راح يزاد الworkload on the heart فبالتالي ممكن يسوي لنا worsening of the angina. worsening cardiac failure نفس الكوز. exacerbation of intermittent claudication هذا بحالة البيشنت عنده peripheral artery disease أيضا راح تسوء الحالة مالته. Anemia also classified according to the size and color of the red cells. يعني من نشوف هذه المصطلحات إحنا ونقرأ الهايبوكروميك مايكروسيتيك. الكروميك هو نقصد به اللون الكلر مال ال RBC. من نشوفها تحت المجهر نشوفها هايبوكروميك مايكروسيتيك أصغر من الحجم الطبيعي واللون مالتها أفتح من اللون الطبيعي. نشوفها في حالة الأيرون deficiency، في حالة السيدروبلاستيك، وحالة الأنيميا of chronic disease. normochromic macrocytic. normochromic يعني اللون مالتها الطبيعي لكن macrocytic يكون ال MCV مالتها أكبر من الحد الطبيعي. نشوفها في حالة الفوليت deficiency ونشوفها في حالة الفيتامين B12 deficiency. polychromatophilic macrocytic اللي هي يكون طاخ شوية وتكون أكبر من الحجم الطبيعي. هذا بحالة الهيموليسيس hemolytic anemia. نيجي على الفيرست تايب اللي هو راح نبدي نشرحهم انواع اللي هو المايكروسيتيك انيميا. نشوف بهذا السلايد الفرق بالحجم بين النورمال وبين المايكروسيتيك اللي هي طبعا تكون صغيرة الحجم بنشوفها تحت المجهر. First type of the microcytic anemia is iron deficiency anemia. تمام. iron deficiency anemia major causes مالته هي طبعا inadequate iron absorption. يا إما يكون أكو مشكلة بالأبزوربشن مال الأيرون مثل dietary نتيجة الدايتري deficiency. مثلا البيشنت ما ياخذ مثلا لحوم حمراء بكمية كافية، ما ياخذ الخضروات اللي تحتوي على الأيرون بصورة كافية. إضافة إلى المال أبزوربشن مثلا patients عنده خلل بالأبزوربشن، يا إما مثلا عنده celiac disease، عنده مثلا فد مرض معين inflammatory bowel disease، عنده مشكلة bowel resection مسوي له مثلا intestinal resection فبالتالي ده يقل الابزوربشن مال الايرون. increase physiological demand. increase physiological demand نشوفها هذه مثلا بالpregnant women. بالpregnant women من طبعا يزداد يعني الديماند عندها. loose through bleeding مثلا نشوفها في حالة gastrointestinal bleeding ونشوفها في حالة مثلا menstrual bleeding في حالة الفيميلز.
هاي كلها أمور ممكن تؤدينا إلى ال iron deficiency anemia. هنا بحالة الأنيميا نشوف إنهم الفرق بين الريد بلاد سيل بحالة النورمال وبحالة الأنيميا. نشوف السيمبتومز اللي هي ذكرناها: الفاتيج، الويكنس، البيل and yellowish skin, irregular heart beats، قلنا يا إما راح تصير عندنا tachycardia, palpitation, shortness of breath, dizziness or lightheadedness, headache, cold hands and feet and chest pain ممكن أيضا نتيجة الأنيميا. investigations طبعا عندنا قبل لا نجي على المايكروسيتيك أنيميا الجولد ستاندردز of the anemia for investigation هو CBC بصورة عامة. يعني أي تايب من الأنيميا من نجي نريد نشخص هذا البيشنت عنده أنيميا أو لا نسوي له CBC اللي هو complete blood count. نجي نباوع على ال RBCs erythrocytes إيش قد الكاونت مالتها ضمن الطبيعي أو لا. نجي نباوع على الهيموغلوبين، قلنا للفيميل أقل من 12 هو يكون غير طبيعي، بالميل أقل من 13 يكون غير طبيعي. أجي أباوع بعد شنو؟ أباوع على MCV المين corpuscular volume، أشوف السايز مالته. هاي حتعطينا انطباع MCV على التايب اوف ذا انيميا اذا كانت مايكروسيتيك او ماكروسيتيك. تمام. نشوف البقيه مثلا الوايت بي سي يكون طبيعي او غير طبيعي. ممكن يكون هذا البيشنت عنده مثلا لوكيميا، يكون عنده ليمفوما. اذا الكومبليت بلاد كاونت تنطينا انطباع عن الصوره الكامله للدم. إضافة لكل هذا ناخذ عندنا بحالة المايكروسيتيك أنيميا إضافة للكومبليت بلاد كاونت أيضا عندنا ال status of the patients can be established by the using of serum ferritin. serum ferritin هذا شيء يخبرنا عن مخزون الحديد الموجود بالدم. إذا كان السيرم ferritin قليل معناها مخزون الحديد عندنا قليل. إذا كان مثلا ضمن الطبيعي معناها المخزون مالتنا طبيعي. وإذا كان أكو عندنا ferritin هاي ferritin معناها أكو عندنا iron overload اللي هو نعرف بعدين شو راح نعالجه. Examination of the upper and lower tract is the important investigation. خاصة نستخدم الاندوسكوبي ونستخدم الكولونوسكوبي والباريوم إديما. الباريوم إنيما ليش؟ لأنه أو البايوبسي في بعض الأحيان إذا استخدمنا مثلا، خاصة إذا بدينا نستخدم treatment for the anemia ومدى يفيد الأنيميا مستمرة ومدى يتحسن الهيموغلوبين ولا ال RBC count، بهالحالة معناها أكو البيشنت عنده underlying problem. مثل عندنا مثلا الجاستروintestinal hemorrhage، فنسوي له اندوسكوبي حتى نعرف خاف عنده مثلا ألسر، عنده هي القرحة النازفة نصيح لها، أو مثلا عنده هيمورويدز البيشنتس يفقد البلد من وراها. Treatment of iron deficiency anemia طبعا mainly treatment of iron deficiency anemia يكون هو الأورال iron، يا إما يكون على شكل فرس سلفيت، فرس فيوماريت، يعني حسب الأملاح طبعا تختلف مال الأيرون، لكن المهم نحصل على الإليمنتال RNB. الفرس ايرون طبعا هو 200 ملغ 2 to 3 times daily لازم ينأخذ ب 65 ملغ من الإليمنتال ايرون. يبدي يصعد شوية شوية كل أسبوعين إلى 3 أسابيع ممكن يصعد لنا 1 جرام per deciliter من الهيموغلوبين. فلهذا أنا أخلي الهيموغلوبين هو التارجت مالتي حتى أعرف إيش قد يزداد. Treat underlying cause and start oral iron therapy. شنو ال underlying cause؟ مثلا قلنا إذا البيشنت كان عنده مثلا upper gastrointestinal bleeding أو عنده hemorrhoids، أنا لازم أعالجها بالبداية وبعدين أنطي طبعا الأورال iron حتى أعوض عن الستورز وأعوض عن النقص اللي يعاني من البيشنت. If not tolerated الأورال iron أستخدم الانترافينوس iron therapy. If tolerated لا والله نسوي له monthly CBC showing improved hematocrit and RBC cell indices. إذا شفنا المونثلي إنه السي بي سي تحسن ورا شهر، إذا yes continue therapy 3 months 3 أشهر. طبعا نحتاج حتى نعوض مخزون الحديد بالجسم طبعا من 3 أشهر إلى 6 أشهر. After hematocrit and ferritin levels normalize then discontinue oral iron، يعني ما نبقى مستمرين عليه. ورا 3 أشهر إذا شفنا الفيريتين رجع طبيعي معناها المخزون مالتنا بجسمنا رجع طبيعي، ما أحتاج أكمله. CBC performed periodically values normal.
إذا yes no future monitoring needed. إذا no re-evaluate for underlying cause. أنا راح أرد أشوف خاف أكو فد cause يعني أنا ما عالجته مدى يتعالج، أظل أدور إلى أن أعالج السبب الرئيسي، وهكذا. طبعا في حالة الأيرون deficiency anemia قلنا الفرس ايرون إذا نطيناه oral 2 to 3 times daily طبعا هو غالبا راح ياخذ بين أسبوع إلى أسبوعين حتى يصعد قلنا 1 gram per deciliter، وبعدين يعني should continue for 3 months، وأسوي أعيد ال CBC كل فترة إلى أن أتأكد إنه الفيرتين قلنا والCBC طبيعي. بالنسبة للأنيميا of chronic disease، anemia of chronic disease it is associated طبعا with many causes اللي هي ممكن تكون نتيجة infections، نتيجة inflammation and cancer، ممكن تكون نتيجة associated with rheumatoid arthritis، ممكن تكون associated with the chronic kidney disease. يعني هي ال chronic disease بصورة عامة can be associated with the anemia. شنو السبب؟ طبعا السبب إنه during inflammation there is يعني inflammatory cytokines، خاصة احنا عندنا الانترلوكين 6 هذا released from the macrophages خلال الانفلاميشن خلال الانفكشن. فايش راح يصير؟ هذا راح الانترلوكين 6 والانفلاماتوري mediators راح يزيد لنا البرودكشن اوف هيبسيدين. الهيبسيدين هذا من جاي؟ الهيبسيدين هو بيبتايد produced by hepatocytes بالسيلز اللي هي of the liver، تمام؟ الهيباتوسايتس اللي موجودة بالليفر اللي هي راح تلعب دور مهم بالايرون افيلابيلتي. الهيبسيدين ايش راح يسوي؟ هسه اوكي عندنا انفلاماتوري سايتوكينز خاصة الانترلوكين 6، ايش راح يسوي لنا؟ راح يحفز الهيباتوسايتس انه تفرز لنا الهيبسيدين. الهيبسيدين ايش راح يسوي؟ increase uptake of iron by the hepatocytes تشوفون، فاذا راح يكون الايرون بالسيركوليشن قليل. increased reduced iron absorption يقلل الايرون absorption from the GIT and reduced release of iron from the macrophages. كل هاي ايش راح تؤدينا؟ راح تؤدينا الى reduction of circulating iron and stop to limit this essential nutrients availability. فبالتالي ما راح يقدر يكون لنا الهيموغلوبين، ما راح يقدر يعني يسوي لنا maturation الار بي سيز. كل هذه ممكن تأثر لنا، إضافة إلى هذا الانفلاماتوري سايتوكينز ايش راح تزيد لنا؟ راح تزيد لنا البرودكشن of white blood cells اللي هي potentially to a fewer stem cells being available for red cell production، لأنه عادة البون مارو يكون مسؤول عن الديفرنشيشن بعدين of the يعني البلاد سيلز، سواء كانت وايت بي سيز، سواء كانت بليتلتس، سواء كانت ار بي سيز. فاني من عندي انفلاميشن وعندي انفكشن ايش راح يبدي البون مارو؟ يصنع لي وايت بي سي هوايه حتى تحارب لنا هذا الانفلاميشن وال inflammatory cytokines، وبالتالي راح يكون البريكورسرز المتوفر لتكون الار بي سيز قليل. كل هذه راح تؤدينا بالتالي الى anemia of chronic disease. زين شلون نسوي differentiation between iron deficiency anemia and anemia of chronic disease؟ هما اثنيناتهم microcytic anemia، يعني من نشوف الار بي سيز تحت المجهر راح يكون حجمهم صغير. نيجي عن طريق هذا الجدول السيرم ايرون طبعا اثنيناتهم راح يكونون لو، لكن السيرم فيريتين ممكن نعرف منه. السيرم فيريتين في حالة الايرون ديفيشنسي انيميا قلنا راح يكون مخزون الحديد قليل فيكون لو، بينما يكون نورمال اور هاي في حالة الانيميا اوف كرونيك ديزيز. السيرم ترانسفيرين راح يكون هاي بحالة ايرون ديفيشنسي انيميا، ويكون نورمال اور لو في حالة الانيميا اوف كرونيك ديزيز. total iron binding capacity يكون high بالايرون deficiency لأنه الجسم راح يبدي البايندينج مالته يزداد لأنه يريد يوفر أكبر عدد من الايرون، بينما يكون low في حالة الأنيميا of chronic disease. treatment of anemia of chronic disease طبعا أول شيء أول فقرة هي treatment of underlying disease، بما أنه هي جاية نتيجة inflammation نتيجة disease معين، فأول شيء tumor removal إذا كان عند البيشنت cancer، chemotherapy أو radiotherapy. أكو هواي drugs من الكيموثيرابي هي تؤدينا إلى الأنيميا.
treatment of autoimmune diseases including rheumatoid arthritis نعطي الميثوتريكسات أو tocilizumab. Treatment of chronic kidney disease and نعطي recombinant erythropoietin analogues and derivatives. Supplementing deficiencies نعطي diet rich in iron, folic acid and vitamin B12. Oral or intramuscular intravenous iron supplementation حسب البيشنت إذا كان عنده iron deficiency. Oral folic acid treatment إذا كان عنده folic acid deficiency. Oral intramuscular administration of vitamin B12 إذا كان عنده B12 deficiency. Supportive treatment هي monitoring of drug side effects إذا كان مثلا chemotherapy or any other drugs اللي هو ممكن يؤدينا إلى أنيميا. فيتامين سي ننطيه حتى يزيد لنا الابزوربشن مال الايرون، لانه الفيتامين سي دائما نفضل ننطيه حتى من ننطي الفيالات هاي الشرب مال الايرون نقول اخبطها ويا عصير برتقال طبيعي، لان الفيتامين سي يزيد لنا الابزوربشن اوف ايرون. pain control حتى يقلل لنا من الانفلاميشن associated with the disease. fall prevention طبعا هذه ايضا كلها ممكن supportive treatment of anemia of chronic disease. transfusion of blood products هذه في حالة إنه يحتاج البيشنت كل هذه العناصر ما فادتنا نلجأ إلى transfusion of blood products. النوع الثالث وراء الايرون deficiency anemia والانيميا of chronic disease اللي هو المايكروسيتيك انيميا هو السيدروبلاستيك انيميا. في حالة السيدروبلاستيك انيميا طبعا نشوفه تحت المجهر بهذا الشكل. تكون على شكل finding ring of sideroblast in the bone marrow. تقدروا تشوفون هذه النقاط تكون مثل الرينج داير مداير النيوكليوس. تمام. Sideroblastic anemia هي group of conditions that are diagnosed by finding ring sideroblast in the bone marrow. طبعا ممكن تكون hereditary يعني تكون موروثة نتيجة hereditary disorders، أو ممكن تكون acquired forms يعني تكون بعدين البيشنتس يعني بالبداية يكون طبيعي وبعدين تكون acquired نتيجة عدة عوامل. The main defect is reduced activity of the enzyme 5-amino levulinate synthase اللي هو involved in heme synthesis. إذن المشكلة راح تكون بالactivity مال هذا الإنزيم اللي يدخل لنا بالsynthesis of the heme. الأكوارد forms ممكن تكون idiopathic forms يكون مثلا after infection, after fat inflammation معينة. Forms associated with myeloproliferative disorders and forms secondary to ingestion or drugs. ممكن drug معينة أيضا تسبب لنا هذا الtype of the anemia. Regardless of the cause بغض النظر عن السبب there is impaired heme synthesis. قلنا إنه دا يصير defect بالإنزيم اللي هو مسؤول عن الهيم synthesis. إذن دا يصير عندنا مشكلة بالهيم synthesis where the body has adequate iron stores but unable to incorporate it into the hemoglobin. يعني نشوف الفيريتين طبيعي أو ممكن يكون عادة عالي، لكن الجسم ما يقدر يستخدم هذا الأيرون حتى يسوي له incorporation to the hemoglobin. يعني موجود الأيرون بس ما نقدر نستخدمه. In the hereditary forms there are low levels of قلنا هذا الإنزيمز اللي ذكرناه قبل شوي. This mitochondrial enzymes is involved in the first step in the synthesis of the heme and requires pyridoxal phosphate as a cofactor. Pyridoxine is a precursor for pyridoxal. تمام. ممكن يكون طبعا الأسباب مالته مثل ما نشوفها بالجدول ممكن myelodysplastic syndromes, myeloid leukemia, myeloma, collagen diseases، أو ممكن يكون associated with drugs and toxins مثل الكحول, INH, الكلورامفينيكول, بنسلامين, pyrazinamide, cycloserine, progesterone single case report. هاي فقط يعني ما يكون شائع مو common. copper deficiency. تمام. هذه هي الأدوية أو الأسباب اللي تؤدينا إلى deficiency of إلى cause of sideroblastic anemia. serum iron and ferritin تكون قلنا high، لكن هي المشكلة إحنا ما نقدر نستخدمها. in the acquired forms the peripheral blood has hypochromic cells، يكون اللون مالتها pale
مو أحمر مثل النورمال red blood cells, which may either normochromic or macrocytic. normocytic or macrocytic ممكن يكون الحجم مالتها طبيعي أو يكون أكبر من الطبيعي. لتريتمنت of sideroblastic anemia إذا كان hereditary forms راح نستخدم large doses of pyridoxine اللي هو B6 غالبا يكون 100 إلى 200 ملغ daily or even up to 400 ملغ. ممكن يقلل لنا severity of the anemia. بينما acquired form يكون respond to high dose اللي هي used for 2 to 3 months trial may be helpful in symptomatic patients. الهيم arginate اللي هو يعني غالبا هو not licensed for the treatment of sideroblastic anemia، غالبا نستخدمه بالبورفيريا اللي هو أيضا type of hereditary disease. ممكن يشافوا إنه يزيد لنا red cell count and decrease the number of ring sideroblasts في بعض الدراسات، لكن هو لحد الآن not licensed for treatment of sideroblastic anemia، لكن أكو فد trial إنه دا يستخدموه في بعض الحالات. It is associated with increased iron stores, therefore iron supplements should be avoided. Sideroblastic anemia قلنا المشكلة أني مو عندي نقص بالحديد، عندي مشكلة في استخدام الحديد، لهذا يفضل إنه ما نستخدم الأيرون supplement لأن راح يسوي لنا iron overload ويسبب لنا مشكلة بالجسم. فنتجنب في حالة الأنيميا دائما إذا البيشنت ما يشخص التايب مال الأنيميا، خاصة إذا عنده كرونيك أنيميا ما يفضل ياخذ بكيفه ايرون او احنا نصرف لنا ايرون بكيفه نصرف. زين، عرفنا انه البيشنتس with sideroblastic anemia يكون معرض للايرون اوفرلود. شلون اني اتخلص من الايرون اوفرلود؟ In some cases of blood transfusion are required. في بعض الأحيان قلنا إذا أنه ما راح تنفع مثلا pyridoxine in large doses نلجأ في بعض الأحيان إنه نعطي blood ننقل له دم للبيشنت، فهذه راح يؤدي إلى complications of iron overload. فراح بهالحالة لازم نستخدم الكليتنج agent مثل desferoxamine given either by intravenous or by subcutaneous infusion. هذا شو راح يسوي؟ راح يسوي chelation للإيرون، فبالتالي يقلل لنا الأوفرلود مالته. It binds free iron and iron bound to ferritin. Should be considered the serum ferritin level reaches 1000 microgram per liter. يعني نستخدمه بنشوف السيرم ferritin 1000 واصل نستخدم الكليتنج agent. Patients with very high ferritin levels may need daily infusions. ممكن نحتاجه يوميا مو فقط on need. There are two oral agents اللي هو طبعا الديسفيروكزامين الانفيوجن مالته يكون شوية مزعج. ليش؟ لأنه يحتاج أكثر من 12 ساعة، يعني يكون subcutaneous or IV لمدة 12 ساعة خلال مثلا فترة نوم وراتب لمدة 24 ساعة. ففي بعض الأحيان إذا توفر الأورال فورم استخدمه مثل الديسبيريبورون and ديفراسيروكس. تمام. النوع الثاني after المايكروسيتيك أنيميا هو الميغالوبلاستيك أنيميا. قلنا هو الMCV راح تكون أكبر الحجم الطبيعي. نشوفها بالصورة الnormal cells compared with megaloblastic anemia راح تكون larger than normal، إضافة إلى أنه النيوتروفيل أيضا مو فقط الRBC، لا راح نشوف النيوتروفيل أيضا راح تكون hypersegmented and larger than normal. قلنا in addition to the abnormal red cells, the white cells and platelets may be affected. هسه مثل ما شفنا بالنيوتروفيلز مثلا affected تكون hypersegmented. Two major causes are يا إما يكون folate deficiency or vitamin B12 deficiency. هذولي السببين هم يكون مسؤولين عن megaloblastic anemia. Pernicious anemia هي أيضا specific autoimmune disease that causes malabsorption of vitamin B12. أيضا هنا راح يكون عندنا مشكلة بالفيتامين B12، لكن السبب مالته مو سبب إنه مثلا poor nutrition or absorption، وإنما نتيجة lack of intrinsic factor اللي هو يكون مسؤول عن الابزوربشن مال فيتامين B12. فبهذه الحالة البيرنيشس أنيميا هي راح تكون autoimmune disease. شلون نعرف البيرنيشس أنيميا سببها؟ راح نكتشف الautoantibodies تكون موجودة circulation. Dietary deficiency is common either as a sole cause of the folic acid deficiency anemia or in conjugation with increased folate utilization.
غالبا الفوليك أسيد deficiency إما يكون نتيجة إنه البيشنت ما ياخذ كفايته، إنه poor nutrients يعني يكون سوء تغذية البيشنت عنده، أو دا يكون poor absorption ما يصير بامتصاص كافي، لكن هو ما يكون dietary deficiency. Deficiency occurs from inadequate intake or malabsorption. هذا بحالة الفيتامين B12. The only dietary source of vitamin B12 اللي هو cyanocobalamin is from food of animal origin. لهذا نشوفه دائما بالفيجنز اللي هم النباتيين اللي ما يتناولون اللحوم، شوف دائما يعانون من الفيتامين B12 deficiency فياخذوها كسبلمنت. أما لأنه ليش يوجد فقط بالanimal origin food of animal origin. Patients with megaloblastic anemia راح يعاني من الجلوسايتس اللي هو sore pale smooth tongue. يكون التهاب باللسان، تشوفه enlarged الtongue و inflamed. Angular stomatitis, altered bowel habit، ممكن يكون عنده diarrhea or constipation. Anorexia, mild jaundice, insidious onset, sterility, bilateral peripheral neuropathy. ليش؟ لأنه mainly vitamin B12 deficiency. البيشنتس يعاني من نقص فيتامين B12 يكون عنده خدر خاصة بالأطراف neuropathy. فلهذا تشوف دائما الأشخاص اللي عندهم خدر الطبيب يصرف لهم نيوروبين، يصرف لهم B12 لأنه يكون عندهم نقص بهذا الفيتامين. Drugs implicated in the causing folate deficiency. أكو أدوية من ياخذها البيشنت خاصة on chronic use ممكن تسوي له folate deficiency، مثل الفينيتوين يسبب لنا مال absorption، يقلل لنا الابزوربشن مال الفوليت، مثل الفينيتوين، الباربيتوريتس اللي هو نستخدمهم بعلاج السيجر، السلفاسلازين بعلاج الانفلاماتوري بول ديزيز، الكوليستيرامين، الاورال كونتراسبتيفز. impaired metabolism ممكن تسوي لنا يعني interfere with the metabolism of the folate، مثل الميثوتريكزيت، الباريميثامين، الترايمترين، البنتاميدين والترايمثبريم. كلها هاي ممكن تأثر لنا على الميتابوليزم of folate، تعيق تحولها إلى active form، وبالتالي راح يسبب لنا deficiency in the folate. شلون نسوي investigations للpatients اللي يعاني من folate deficiency or vitamin B12 deficiency؟ Many patients are symptomless، ممكن يكون ما عنده أي أعراض بالبداية إلى أن يصير أكو severe deficiency يلا تبدي الأعراض تظهر. Diagnosis following a full blood count carried out for another reason. يعني أول شيء بالCBC إيش راح نشوف؟ راح نشوف megaloblastic cells، راح نشوف RBCs الMCV مالته أكبر من الطبيعي. ومن نشوف نجي بالكالتشر مثلا إذا تحت المجهر راح نشوفها oval red cells، large oval red cells مدورة أكبر من الحجم الطبيعي. The red cell folate concentration accurately reflects folate stores and is more preferable parameter than the serum folate concentration. يعني من نيجي نقيس نريد الفوليت ليفل نقيسه بالسيل نفسها الRBC نفسها أحسن يكون more accurate than بالسيرم folate concentration. بالنسبة للفيتامين B12 level أيضا راح نقيسه بالدم الليفل مالته، فراح نعرف مثلا هو قليل أو لا. The detection of autoantibodies is helpful to distinguish pernicious anemia. إذا شفنا autoantibodies موجودة بالدم شكينا إنه البيشنت عنده pernicious anemia ندور على autoantibodies، إذا لقيناها معنى هذا البيشنت B12 deficiency سببه pernicious anemia. بالنسبة للتريتمنت طبعا نيجي نعالج التريتمنت، أكيد هو بما أنه هي folate or B12 deficiency فراح نعطيهم supplementation of folic acid or B12. Normal daily requirement for folic acid is approximately 100 microgram a day. Despite this, the usual treatment doses given as 5 to 15 milligram a day. غالبا ننطيه قبل 5 ملغرام. ليش؟ لأنه الابزوربشن من الانتستين الفوليك أسيد يصير قليل. فبما أنه أنا daily requirement مالتي 100 مايكروغرام، مش قد ما راح يكون الامتصاص قليل من هاي ال5 أو ال15 ملغرام راح تكون كافية حتى تعوض لنا عن الستورز مالته. لهذا ما نشوف أكو parenteral folic acid treatment is not normally required، ولا نشوف dose of parenteral folic acid. ليش؟ لأنه هذا الامتصاص مال الأورال القليل راح يكون كلش كافي وما راح نحتاج أصلا parenteral. Large doses of folic acid can produce a partial hematological response in patients with vitamin B12 deficiency, but the neurological damage due to the vitamin B12 deficiency continues.
لهذا أنا لازم أخلي ببالي ما أقدر أسوي إذا كان البيشنت يعاني من فيتامين B12 deficiency، يفضل أني أعالج الفيتامين B12 deficiency وما أنطي فوليك أسيد بجرعة كبيرة. ليش؟ لأنه راح يسوي لنا destruction للنيرفز، راح يسوي لنا نيوروباثي، وهذا النيوروباثي طبعا irreversible ما راح يرجع. فلهذا أفضل إنه أنا إذا ما قدرت مثلا أسوي investigation هل هذا البيشنت عنده B12 deficiency or folic acid deficiency، يفضل أنطيهم combination. لكن يفضل أني ما أنطي treatment إلى أن أعرف شنو السبب الديفيشنسي، هل هو B12 لو folic acid. تمام؟ لأنه أنا من أنطي folic acid راح يغطينا يسوي لنا hematological recovery، لكن بالتالي destruction of the nerves والنيوروباثي راح يستمر، وهذا قلنا irreversible وما راح أقدر أعالجه بالهذه. لهذا دائما تشوفون يا إما نبدي ما نبدي فوليك أسيد واحدة إذا إحنا ما متأكدين من التشخيص، يا إما نبديهم اثنيناتهم، يا إما نتأكد من التشخيص قبل لا نبدي. The folate requirements increase in pregnancy and is higher in twin pregnancies. دائما الامرأة اللي تريد تصير حامل نبدي ننطيها فوليك أسيد قبل 3 أشهر، أو من تصير حامل ننطيها فوليك أسيد لمدة 3 أشهر. ليش؟ لأن requirements مالتها تزداد. prophylaxis with folates نعطيها ممكن 350 إلى 500 مايكروغرام ديلي. تشوفون أغلب الطبيبات النسائية هسه بدأوا يعطون 400 مايكروغرام الجرعة مال الفوليك أسيد، ما يفضلون الخمسة. شافوا إنه الخمسة ممكن increase risk of autism اللي هو مرض التوحد، لهذا بدأوا يميلون شوية يعطون الجرعة القليلة. شو كنت ننطي ال5 ملغرام ديلي إذا كان البيشنتس عندها history of neonates with neural tube defects، اللي هو يصير عندهم فتحة بالظهر. إذا سامعين طفل يجي عنده فتحة بالظهر، هذا النيورال تيوب ديفكتس mainly يعني يكون سببه نقص يعني عندهم بالبريجننت ومن اللي هم عندهم نقص بالفوليك أسيد، فننطيهم جرعة مضاعفة 5 ملغرام إذا كان عندها history of neural tube defects، يعني قبل عندها طفل عنده neural tube defect and again continued until weeks 12. تمام. The standard treatment for vitamin B12 deficiency anemia is hydroxycobalamin. راح ننطيها intramuscular injection 1 ملغرام أو 1000 ملغرام 1 ملغرام أو 1000 مايكروغرام 3 times a week for 2 weeks, then 1 milligram every 3 months. Where there is neurological involvement, a slight higher dose regimen is recommended. إذا كان أكو neuropathy بالموضوع، البيشنت بدأ يصير عنده خدر، راح نعطي 1 ملغرام on alternate days، يعني مو كل أسبوع أو 3 مرات بالأسبوع، لا راح ننطيه بين يوم ويوم until no further improvement than 1 milligram every 2 months. There is no evidence that larger doses than those recommended provide additional benefit in neuropathy. لهذا ماكو داعي ننطي جرعة أكثر من اللي موجودة هنا، لأنه ما راح تعطينا أي benefit. النوع الثالث ورا المايكروسيتيك والماكروسيتيك هو الهيموليتيك أنيمياز. الهيموليتيك أنيمياز طبعا من اسمها هيموليتيك راح يصير هيموليسيس or destructions بالأرسيز. هنا بدنا نشوف first type اللي هو الأوتو إميون أنيميا. الأوتو إميون أنيميا اللي دا يصير إنه أكو فد antibody dependent cellular cytotoxicity complement activation and RBC lysis. دا تشوفون دا تروح هاي الانتيبوديز أو CD اللي هي من الماكروفاج طالعة راح تروح تلزق بالRBC. فايش راح تشخصها الجسم؟ راح يشخصها ك جسم غريب، فتبدي الماكروفاج تلتهمها، يصير عندها هيموليسيس، يبدي الجسم يوديها للريتيكولو اندوثيليال سيستمز، وبالتالي يصير لها destruction. فيعني هو الجسم منه وبيبدي يسوي لها destructions نتيجة قلنا autoantibodies production. Patients with acute hemolytic anemia commonly complains of malaise, fever, abdominal pain, dark urine. ليش dark urine؟ لأنه هذا الهيموليسيس فصبغة الهيم راح تبدي تظهر باليورين. jaundice طبعا. أيضا ممكن نشوف hemoglobinемia, hyperbilirubinemia, reticulocytosis and increased urobilinogen levels in the urine. هاي كلها اللي هي نتيجة destruction of the RBCs، فراح نبدأ نشوفها بالبلاد، راح نشوفها أيضا باليورين.
Patients with chronic hemolytic anemia also usually have splenomegaly. ليش؟ لأنه أنا دا يصير عندي hemolysis، السبلين يبدي يريد يعوض عن الار بي سيز اللي هي دا يصير بيها hemolysis، فبالتالي يزداد الشغل مالته، يبدي يصير عندي تضخم بالسبلين. The anemia is usually normochromic and normocytic. طبيعي يكون بحجمها وطبيعي يكون اللون مالتها، لأن أنا المشكلة ما دا يصير عندي مشكلة بالسنثيسيس مالتها، لكن أكو فد سبب دا يخلي يصير أكو فد هيموليسيس بيها. بالنسبة للأوتوإميون هيموليتيك أنيميا عندنا two types اللي هي الورم autoimmune hemolytic anemia والcold autoimmune hemolytic anemia. ليش؟ لأنه تتأثر بالحرارة، لهذا سميناها warm وcold. الwarm autoimmune hemolytic anemia is frequently associated with other diseases، مثل عندنا immunological component. For example عندنا chronic lymphocytic leukemia or systemic lupus erythematosus or hepatitis B. يعني أي شيء يكون الإميون سيستم يتدخل وياه يكون عرضة للwarm autoimmune hemolytic anemia. Acquired cold autoimmune disease is sometimes associated with viral or bacterial infections. راح يصير عندنا cold agglutinates develop in more than 60% of patients. تشوفون ال RBCs تبدي تتجمع، agglutination يصير بيها نتيجة الانتيبوديز اللازق بيها، أو مثلا نتيجة السيدي اللازق بيها following infections غالبا، فراح يؤدي إلى الهيموليتيك أنيميا. طبعا الورم فورم تكون أكثر more familiar من The anemia results from presence of autoantibodies which agglutinate or lyse the patient's own erythrocytes. يعني تبدي تدمر نفسها بنفسها، يعني الجسم يدمرها بنفسه. A positive direct Coomb test شلون راح نعرف هذا البيشنت عنده autoimmune anemia hemolytic anemia؟ عن طريق الكومب test indicate the presence of antibodies to the red blood cells. طبعا التريتمنت depend on the specific cause، شنو سبب الهيموليتيك أنيميا دا يصير. بالنسبة للورم autoimmune hemolytic anemia الستاندرد تريتمنت طبعا ننطي high dose corticosteroids high dose prednisolone مثلا. Patients who do not respond إذا ما استجاب للهاي دوز corticosteroids ممكن ننطي الأزاثيوبرين or cyclophosphamide اللي هي أيضا كإميون سبريسنت. هذه تعمل إميون سبريسنت فتقلل المناعة، تشتغل على الأجسام المناعية هذه، فبالتالي شوية تقلل من الأنتيبوديز. Blood transfusions are necessary in severe cases. ممكن البيشنت يحتاج نقل دم. Rituximab and anti-D monoclonal antibody. طبعا الانتي دي هي نفسها الأوبرا اللي تستخدمها الحامل اللي هي عندها عدم مطابقة بالدم يطلع ويا الطفل مالتها، نضربها انتي دي. نفسها ممكن نستخدمها بالpatients with يعني hemolytic anemia اللي هي autoimmune form and show to be beneficial in some patients who fail to respond to conventional anti-inflammatory therapy. يعني إذا ما استجاب للهاي دوز corticosteroids وما استجاب للأزاثيوبرين والسايكلوفوسفامايد ممكن نعطي rituximab or CD20. هذه الصورة طبعا توضح لنا الكومبس تيست. بنشوف هاي الانتيبوديز اللي هي IgG على الار بي سيز، ودا نشوف السي دي 3 مثلا. هنا بالكومبس تيست يصير عندنا اجلوتينيشن، نشوف الار بي سيز تبدي تتجمع، هذه راح يعطينا بوزيتيف دايركت كومبس تيست. تمام، وهذا اللي نسويه التيست إذا طلع بوزيتيف معناها البيشنت عنده أوتو إميون هيموليتيك أنيميا. Type 2 ولا الأوتوإميون هيموليتيك أنيميا اللي هو السيكل سيل أنيميا. السيكل سيل أنيميا is a disease is a hereditary condition. طبعا يكون موروث من الأب أو من الأم، يكون البيشنت حامل للديزيز. Several different variants of sickle cell disease exist. ما أريد أدخلكم تفاصيلها. Patients with most common variant sickle cell disease have hemoglobin S. غالبا طبعا النورمال هيموغلوبين بجسمنا هو يكون الهيموغلوبين A. الهيموغلوبين S يكون المفروض قليل عندنا، لكن هنا بالسيكل سيل أنيميا نشوف إنه الهيموغلوبين S راح يكون من high level.
The membrane of red cells containing hemoglobin S is damaged. راح يكون بسهولة يصير لها hemolysis و damaging. لهذا راح تؤدي إلى intracellular dehydration وبالتالي تكون ال RBC معرضة للهيموليسيس أكثر من ال normal red cells. These two processes that lead to deoxygenated polymerization of hemoglobin and formation of semi-solid gel lead to the formation of crescent-shaped cells known as sickle cells. راح يصير شكلها مثل الهلال. هذه الصورة بالضبط تكون شكل ال RBC تحت المجهر نشوفها مثل الهلال، مو تكون على شكل يعني circle مدورة. طبعا اغلب التريتمنت of patients sickle cell disease يكون supportive treatment بما انه البيشنت يكون اكثر عرضه للانفكشن of pneumococcal infection، فراح نعطيه prophylactic antibiotics مثل البنسلين V 250 ملغ twice a day for adults، وإذا كان hypersensitive to penicillin عنده راح نعطيه erythromycin. أيضا لازم يكون البيشنت دائما up to date with the pneumococcal vaccine Haemophilus influenza vaccine. أيضا نعطي folic acid commonly يكون because of high turnover of red cells. Hydroxycarbamide is effective and may reduce the frequency of crisis but is limited by its cytotoxicity. في بعض الأحيان نعطيك prevention. Erythropoietin has been shown to increase hemoglobin F لكن يعني أيضا limited use in case of sickle cell disease. Transfusion and exchange transfusions ممكن نحتاجها في بعض severe cases. sickle cell crisis اللي هو البيشنت يكون في حالة يدخل في حالة severe hemolysis، يكون مثل acute phase crisis نصيح لها. يكون يحتاج prompt and effective treatment. أول شيء removal of trigger factors مثل هي يكون bacterial or viral infections، لازم نعالج الانفكشن. رأسا نعطي hydration and effective pain relief لأنه البيشنت راح يصير عنده severe abdominal pain severe joint pain، فنعطي فد effective pain reliever خاصة الأوبيد analgesics لأنه طبعا ال traditional analgesics مثل النانستيرويدال احنا نفضل نبتعد عنها، والباراستامول طبعا ما راح يكون كافي. ونعطي إضافة إلى هذا appropriate antibiotic therapy should be started as first signs of infection. النوع الثالث من الهيموليتيك أنيميا هو الثلاسيمياز. ثلاسيميا طبعا we have our groups of inherited autosomal recessive diseases. أكو عندنا ألفا and beta thalassemia. طبعا الألفا هو يكون more common in about 60% of patients and beta thalassemia يكون هو أقل associated with reduced or absent production of globin B chain. هذا ineffective يؤدي إلى ineffective erythropoiesis and mature cells that reach the circulation have shortened lifespan. تشوفها أكو خلل بيها، فراح يكون عمرها أقصر من الحد الطبيعي. هي المفروض يكون 120 يوم، راح يكون طبعا اللايف سبان مالتها أقل بهواية ويصير لها rapid hemolysis بعض الأحيان حتى قبل لا تكون mature. In alpha thalassemias, the pathology is slightly different. The deficiency of alpha chains هنا راح يكون مو بالبيتا، فراح يؤدي إلى excess بالجابا والبيتا chains. إذا نشوف المقارنة بين النورمال فورم والثلاسيميا blood cells يكون طبعا شكلها غير طبيعي. ال RBCs مثل ما نشوفها بالصورة. التريتمنت مال الثلاسيميا طبعا currently there is no effective treatment. غالبا بعض minor cases هو تكون not required treatment. Many patients with severe forms depends on blood transfusions لأنه قلنا راح يصير abnormal form و rapid hemolysis بال RBCs، فبالتالي ممكن أغلب الأحيان يحتاج البيشنتس إلى blood transfusion. أي patients يحتاج إلى blood transfusions بصورة مستمرة راح يؤدي إلى iron overload. لهذا أخلي ببالنا أني لازم أيضا ممكن هنا أنا أحتاج chelating agents مثل الديسفروكسامين أو الأورال form مثل الديفيربون prone and deferocerox routinely needed for such patients.
سبلينوكتومي في بعض الأحيان إزالة الطحال ممكن يكون أيضا يعني يساعد في علاج بعض المرضى. Allogenic stem cell transplant اللي هي زرع الخلايا النخاعية أيضا ممكن يحتاج في بعض الأحيان تكون الكيسات تكون severe cases. Hydroxycarbamide and erythropoietin will provide some clinical improvement في بعض الأحيان. طبعا الهيدروكسيكارباميد الاسم التجاري مالته هو الهيدروكسيوريا، أيضا ممكن يكون مفيد في بعض الحالات، يعني ممكن يوفر some clinical improvement، لكن بالsevere cases طبعا mainly نحتاج blood transfusion. النوع الرابع هو G6PD أو glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency أو نصح لها بالعامية حساسية الباقلة. The glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency is a recessive hereditary disease، يعني أصلا البيشنت يكون عنده نقص بهذا الإنزيم. It causes anemia when the individual is exposed to trigger factor، يعني هو مو بالطبيعي يكون البيشنت عنده أنيميا، لكن من يتعرض إلى triggering factors راح يبدي يصير عنده hemolysis بالRBCs. مثلا إذا أكل باقلة، إذا اشتم ريحة الباقلة من أول ما تبدي تطلع، إذا مثلا فد drugs معينة اللي هي تسبب destructions بالRBCs، إذا صار عنده infection viral or bacterial infection، هاي كلها triggering factors. G6PD is an erythrocyte enzyme that is indirectly involved in the production of or reduced glutathione. طبعا هذا يسبب لنا reduction للجلوتاثيون، والجلوتاثيون شنو شغله؟ هو response and protects red cells from the oxidizing reagents، يعني مثل الواقي أو الحامي اللي يحمي ال RBC من ال oxidizing reagents. If the erythrocytes if the erythrocytes are exposed to an oxidizing agent، oxidizing agents هسه بعدين نشرح لكم إياها شنو. The cell membrane becomes damaged and the hemoglobin becomes oxidized and forms what are known as Hen's bodies. تشوف إنها glucose phosphate enzymes إيش راح يحول لنا؟ راح يحول لنا 6-phosphogluconate and NADPH. In case of G6PD deficiency راح يؤدي إلى inadequate supply of NADPH which leads to reduced level of glutathione. Glutathione gonna protect hemoglobin oxidation. The two most important types of G6PD deficiency occurs in the black population and in the people originating from the Mediterranean. يعني أكثر شيء يكون بالسود الناس السود أو بالpatients اللي هم بالبحر المتوسط، قريب البحر المتوسط يسكنون. The black population has milder form that results in an acute self-limiting hemolytic anemia. يكون الأعراض عندهم أقل من البقية الأشخاص after exposure to oxidizing agents. طبعا قلنا ال oxidizing agents هذه ممكن تكون نتيجة الانفكشن، acute illness، broad beans اللي هي الباقلة or drugs. طبعا بالمحاضرة الورس عندنا خلت لكم الدراجز اللي هي تكون مسؤولة أو اللي نقدر ناخذها أو ما نقدر ناخذها. يكون دائما الشخص اللي عنده حساسية باقلة دائما من يجي للصيدلية عادة عنده لستة مال الدراج، يابا أني ما أقدر أخذ هاي الأدوية. رأسا أنت طبيعي راح تعرف إنه هذا البيشنت عنده حساسية باقلة. هاي الدراجز مثلا عندنا سيبرودار، سيبروفلوكساسين or other quinolones، الدافسين، الميثيلين بلو، هذه مو كل شيء شائع. بريماكوين، ناليدكسيك أسيد اللي هو النيجرام، أيضا نستخدمه الالتهابات الUTI. سلفونامايز مثل الميثبريم، إذا المفروض ما ننطي لا سيبرودار ولا ميثبريم. Drugs to be avoided in more severe variants، الأسبرين أيضا، كلورامفينيكول، الكوينيدين، كوينين، هاي كلها يفضل ما نستخدمها. Treatment طبعا prevention of hemolysis by avoiding triggering factors، avoid highly drugs، avoid الباقلة، تمام. Vaccination طبعا المفروض دائما patients against hepatitis A, B، reduce ممكن reduce attacks.
في حالة acute hemolytic anemia and causative oxidizing agents should be stopped، يعني نبعد عن الباقي بعد ما نوكل فيها أبد. نقطع الدواء إذا كان مثلا دا ياخذ واحد من هاي الأدوية. There is no specific drug treatment. In acute cases the patient should be kept well hydrated. وفي بعض الأحيان نسوي له blood transfusion or blood exchange. Blood transfusion may be necessary in severe cases, and vitamin E and antioxidant appear to have little clinical benefit in preventing hemolysis.